السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد من قناة محمود تور مصرية، وفيديو جديد كالعادة. أتمنى لأول مرة تشوفنا على اليوتيوب تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك أشعار بكل فيديو جديد. أتمنى توحد الله وصلى على النبي في تعليق. طبعا في مقدمة الفيديو كده يا جماعة يا ريت نسمع الفيديو للنهاية، تمام، ونرد على أحد المتابعين، لأن تقريبا هو ما سمعش الفيديو، يعني ما سمعش الفيديو كله للنهاية وقام نازل كاتب لي تعليق تحت بسرعه كده، او استعجل ما سمعش الفيديو للنهايه. فانا بقول اتمنى ان انت تسمع الفيديو للنهايه عشان خاطر تستفاد بجميع المعلومات وتفهم باقي الفيديو، تمام. الرد على احد المتابعين، واحد كتب لي امبارح، انا كنت قايل ان الكوكتيل مطلوب بجميع طفراته، ورقم واحد الالبينو والشبابات بتاعه الالبينو، تمام. فبقول ان اللم الجمعه الجايه او الفتره اللي جايه ممكن اللم يقف، او ممكن التصدير ده يقف. ده وارد يا جماعه، ده وارد، ده سوق وعرض وطلب، تمام. فهو كتب لي بيقول لي انت بتقول كده ليه؟ انت عاوز توقع السوق؟ انت بتلم تور، او انت بتنزل تلم من في سوق السيد عيشه او كده؟ فانا يعني انا احب اعرفك، طبعا انت مشكورا على التعليق بتاعك، ولكن احنا برضه حابين نوضح للناس او نفهم. والفيديوهات اللي احنا بنعملها دي بنعملها عشان خاطر الناس اللي هي بتتابع حركه السوق، وتعرف ايه المطلوب في السوق، وتعرف ينزل ولا ما ينزلش، وتعرف ايه المطلوب بكره، تمام. يعرف النهون اللي هيبدا اسعاره يقع عليه، يعرف الطيور النهين اللي هتبقى مطلوبه الفتره الجايه يبدا يشتغل عليها. ده كل فيديوهاتنا، ده كل هدفي بالنسبه لحاله السوق، بالنسبه لمحتوى اليوتيوب اصلا عامه، تمام. واللي ما سمعش فيديو الخميس يخش يسمع فيديو الخميس اللي انا قلت فيه ايه، او الاسعار اللي انا كنت قايلها، او الحاجات اللي هي مطلوبه في فيديو الخميس وطبقا لسوق الجمعه النهارده. وفي قنوات كتير على اليوتيوب، مش هقول لك ان انت تتابعني انا بس او تسمع رايي انا بس، في قنوات كتير على اليوتيوب. شوف القنوات دي بتقول ايه، وشوف القنوات دي قالت ايه. وفي انا يعتبر انا رقم واحد الحمد لله بفضل الله منزل الفيديو على حاله السوق اللي هي بكره ان شاء الله، مع التواصل مع التجار. وهنقول لكم في تجار بالنسبه لنطاق اسكندريه، في تجار بتلم من اسكندريه. واحد اسمه عم حسن مرعي، ده راجل محترم جدا، تمام، بيلم باسعار كويسه. والاسعار اللي هو باعتها لي على الماسنجر او على الحساب الشخصي بتاع الفيس هي فعلا الاسعار اللي كانت مطابقه في السوق النهارده مع التجار. فانا مش هضحك عليك في حاجه الا من رحم ربي، في تجار عايز توقع الاسعار، وفي تجار بتلم باسعار كويسه. عندك واحد زي عم حسن مرعي النهارده في نطاق اسكندريه، لاهالي اسكندريه، الناس اللي هي بتتابعنا من اسكندريه يقدروا يسلموا مع عم حسن مرعي. وهنحط الرقم بتاعه للناس اللي هي بتشوف الفيديوهات ديت ويبدا يتواصل معاه من خلال رقم التليفون، او في اي اماكن تانية، سواء انت كنت في اسكندريه او في طنطا او في اي اماكن تانية او في مصر او في القاهره او في اي مكان داخل مصر وبتتابعنا. دي الاسعار اللي احنا بنقول لك عليها، ودي الاسعار اللي التجار بتلم عليها. طبعا السوق اللي فات كان الكوكتيل في سوق الجمعه كان عامل 500 جنيه، الجمعه دي عامل 450 جنيه لحد 470 480. زي ما قلنا يعني احنا دلوقتي بنقول ان ده كل حاجه عرض وطلب. التاجر مش هيبقى مش محتاج الطور وهياخدها، لا، لان الطور دي بتقعد عنده بياكلها والكلام ده كله، تمام. النهارده برضو اللي احنا قلناه في فيديو الخميس، وزي ما قلنا اللي مش شافش فيديو الخميس يخش يشوف فيديو الخميس. الكوكتيل الالبينو والشبابات بتاعته والكوكتيل عامة بشكل عام كان ملموم، تمام. والاسترالي والروز العين سوداء او الالوان عامة واللاتيني كان مطلوب ما عدا الاخضر، والفشر كذلك الامر برضو، الاخضر ما كانش مطلوب فيه. الاسترالي الفواتح كان والكبير شغال، والشبابات والزغاليل كان بيتلم. المستويات بالنسبه للمستوى العالي بالنسبه للفلل ده كان بيتلم. بالنسبه للمستوى الرصاص الدم العالي، المستوى الرصاص الحجم الكويس ده كان بيتلم. يعني عندك الكوكتيل زي ما قلت لكم في فيديو الخميس، وخش شوف قناه 2 و3. عندك كوكتيل بجميع طفراته، وقلنا رقم واحد هيكون الالبينو مش موجود في السوق، وتمسكوا باسعار الالبينو. وقلنا كمان اني لو انت هتنزل في سوق الجمعه وهتنزل معاك طيور كتير ما تنزلش بكميات كبيره. هو يعني ما سمعش الفيديو للنهايه او ما استفادش بالفيديو كله يا جماعه. فدي اللي احنا بنوضحه للناس في المقدمه، بنقول يا ريت تسمعوا الفيديو للنهايه عشان تعرفوا بقيه الاسعار، تمام. يبقى قلنا النهارده اللم كان على الكوكتيل بجميع طفراته، اي كوكتيل النهارده كان عليه لم، تمام. ولكن الاسعار كانت في النازل. الجمعه اللي فاتت والجمعه الماضيه كان الاسعار بدات تتحسن وبدات ترتفع في الكوكتيل اللاتيني، وبدات ترتفع في الكوكتيل الالبينو. يعني الكوكتيل اللاتيني كان عامل الجمعه اللي فاتت 500 جنيه، الجمعه دي عامل 450 جنيه. طبعا التاجر بدا الكميات تبقى قليله، بدا اللم يكون قليل من الجمعه اللي فاتت الجمعه الماضيه، فبالتالي السعر بتاع الجمعه ديت واقع، تمام. الكوكتيل الالبينو كان متلم على 1200 جنيه، الشبابات كان في شبابات على 900 جنيه، الاسترالي كان على 70 جنيه، الزغاليل بتاعته كانت على 50 جنيه، تمام. الفلل بترجع برضه حسب المستوى الانصاص بيبدا معاك من 250 جنيه لحد 400 جنيه.
كل الهدف من الفيديوهات ديت يا جماعه ان احنا بنعرفك ايه اللي مطلوب في السوق، ايه اللي واقع. يعني عندك الريمبو كان من فتره مثلا، وليكن مثلا سنه، ان الريمبو كان الكل بيقول لك إيه، اطلع من الاسترالي واشتغل على الريمبو، الريمبو فيه مكسب حلو. اصبح الريمبو واقع دلوقتي. احنا بنوصل لك المعلومه، الريمبو دلوقتي او مستويات الريمبو ما كانتش زي الاول. تركيبات الريمبو اللي كانت ب 200 جنيه، النهارده تركيبات الريمبو عامله 100 جنيه، فرق شاسع في الاسعار. فاحنا بنقول لك دلوقتي الاسعار اللي جايه مثلا بتكون كذا، الطيور التصدير هيقف. احنا عاوزين نوعيك، بنعرفك ايه اللي هيبقى عليه شغل. يعني بنقول لك اتمسك بالكوكتيل الالبينو في فيديو الخميس، وده اللي حصل النهارده في الجمعه، ما كانش موجود وكان عليه لم بشكل كبير، كوكتيل عامه كله تمام. ولكن عشان برضه يعني ما نطولش في الفيديو او نعيد الكلام اللي احنا قلناه، يا ريت الناس اللي هي بتنزل السوق وتابع حركه السوق، انت حدد او بتمسك بسعر طيرك. زي ما التاجر بيفاصل وعايز ياخد الحاجه بسعر اقل، انت كمربي برضه حاول تبيع طيورك باعلى سعر. ليه؟ لان انت كمربي انت اللي بتعاني، وانت اللي بتتعب في التربيه، وانت اللي بتجيب علاجات وبتجيب حبوب بالكاموفلاريس، فانت اتمسك بالطيور بتاعتك شويه.